درسنا اليوم أيها الأصدقاء هو البحث عن نص معين وتحديد موقعه. إذا هذا النص الذي سجلناه غير موجود يقول لنا غير موجود. لدينا هذا المجلد، هذا المصنف الذي يحتوي على 4 كلمات، ونحن الآن تم تصميم برنامج يقوم عند تنفيذه أنه يطلب مننا اكتب الاسم. إذا طلبنا كلمة مصنف ونقلنا أوكي، نلاحظ أنه أعطانا الناتج الذي يقول مصنف تم إيجاده في المسار ب3، فإذا يحدد لنا مكان وجود ما تم إيجاده بنهاية البحث. أما إذا تم تسجيل كلمة غير موجودة نلاحظ أنه شين لا يوجد. لندرس الأسطر البرمجية الموجودة هنا. تم تعريف متغير على أنه رقم ومتغير على أنه مجال، وهنا يطلب مننا إدخال هذه الواجهة لكي ندخل البيانات التي نريد البحث عنها. فيتم في المتغير الثاني تحديد مجال معين، أننا سوف نبدأ البحث من B2 إلى آخر الجدول. فإذا إلى آخر الجدول في هذه الحالة إلى آخر الجدول، ويتم البحث عن ما تم تسجيله. فإذا هذا سطر واحد تم وجود هذه الإشارة لكي لا يكون البرمجة طويلة. أخذنا سطران للبرمجة. البرمجة تقول أن المتغير الثاني يأخذ عمل الذي هو نفس مجال B2 إلى نهاية B2 إلى نهاية المجال الموجود فيه B2. الجدول يمكن أن يكون متمدد، ونبحث عن الكلمة التي تم تسجيلها من قبل المستخدم. الإف تقول إذا الناتج كان لا يساوي، لا يوجد شيء، لم يجد البحث، نكتب له رسالة أن الذي تم تسجيله لا يوجد، النص الذي تم تسجيله. أما الخيار الثاني أن الإف تم إيجاد البحث، يتم تسجيل نص يقول أن الذي تم تسجيله النص الذي تم تسجيله له مسار، نقول له أين تم إيجاده. هذا الأدرس يعطينا مكان تحديد الخلية التي تم إيجاد النص فيه. فإذا البرمجة بسيطة جدا، لها عدة ميزات مهمة يجب أن نستفاد من هذه الأسطر الموجودة. نحن نتبع أسلوب أننا نشرح الخطوات البرمجية خطوة خطوة، ولا نرفق الملف اليوتيوب بملف إكسل جاهز، لأن المعلومات بسيطة وقابلة للتسجيل وقابلة للكتابة من قبل المستخدم المبرمج الصديق، لكي لا يكون الموضوع جاهز يطلب منه القليل من التعب. شكرا لمتابعتكم. معكم المبرمج جورج جوزيف قصرصون. الفكرة اليوم جميلة وممتعة، أرجو أن تستفيدوا منها. نلتقي غدا إن شاء الله.